السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، اليوم جبتكم وصفه الفطائر التركية. اذا هنا الحشو اللي بقى لي درتو معقودة كما رانا نشوفوا. اذا واش عندنا في المقادير؟ عندنا 2 كيسان تاع ماء، مغرف صغيرة تاع سكر، 2 ملاعق كبيرة تاع خميره فورية، خميره الخبز. نخلطوا المكونات تاعنا ومن بعد نعاودوا نضيفوا عليهم نصف ملعقة صغيرة تاع ملح، ونعاود نزيد نخلط المكونات تاعي مليح حتى تتجانس مع بعضها. هنا خدات معايا العجينة 3 كيسان تاع فرينه، نبقى نطن في الفرينة تاعي حتى نتحصل على هذا القوام، تكون تلصق شوية. نخليها ترتاح نصف ساعة ونرجعوا ليها. الحشو هنا واش عندنا؟ عندنا بطه مسلوقة مهرسناها ودرنا شوية معدنوس ودرنا les épices تاعنا المعروفين وحبه بيض. هنا عندنا fromage مربي وعندنا fromage chèvre. هنا بعد ما خمرت، بعد ما خدت نصف ساعة وخمرت، ندي شوية زيت في يديا وناخذ كمية من هذه العجينة. حاولوا تكون صغيرة على هذه لان الفطائر تاعي جات كبيرة. نفتحوها بهذا الشكل، يعني لازم تكون تفتحيها غاية.